راح اشغل قران. اصدقائي جبناء يخافون كالعاده، فانا بنفسي راح اشغل قران وراح ادخل. لازم الرجال يكون شجاع، لازم يكون قوي، لازم ما تخاف من اي شيء. ف let's go، خلينا نسوي التحدي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. واعتقد خلصنا ال challenge بكل ونسه وقوه وسخافه وبساطه. اي واحد يقدر يسوي هنا بامريكا. challenges ما تتغير، ما تخلص، تقدر تسوي يعني الى حد ما تموت، ايش قد ما تريد. شوف هذول يباوعون علي بنظره مال اللي كب. المهم انه لازم الواحد ما يخاف. طلعت سورة الحمد مثل ما انتم شفتوا، ما صار اي شيء، شيء كلش عادي ولا احد عارني اي انتباه. سامحوني لانه اني ما مخطط لل challenge اصلا، احنا طالعين ويعني فكرت هيك قلت خل اسوي challenge هذا عاد سريع باي مكان. واصدقائي مثل ما انتم شايفين خايفين ويستحون جبناء. لك انت فلسطيني؟ انت متاكد انك فلسطيني انت؟ كان شيء تجربه حلوة، ان شاء الله استمتعتوا بيها. لا تنسون ال like وال subscribe واشتركوا.